يا جماعة شو بكم؟ بس لحظة، عن جد شغلتوا لي بالي، شو قصتكم انت وياه؟ ما في شيء بشغل البال، كل قصة ما فيها. هذا مروان please ما بقى تعاطي معه. طب ليه، شو صار؟ اول شيء ما في، ما بقى تعاطي معه. طب ليه؟ هو من طريق ونحن من طريق، دمه فاير. طب روقوا روقوا، طب بس روقوا، بس خلوني افهم شو الموضوع. تيتي طلع وسخ. وسخ؟ وسخ مروان، مروان كثير وسخ، واطي. تيتي بالوجه ملاي، بالقفص رباية. قد ما بدك هالقد؟ ولما كنتوا تموتوا عليه. مين بموت؟ sorry sorry، هو اللي كان يموت. طب هلا شو صاير؟ ما عم بفهم. تيتي خلص قطعت له ورقة please. طلع خاين. خاين؟ كمشناه بالجرم المشهود. عن جد عم تحكي؟ ايه تيتي. لا وقح كثير وقح هالقد يعني؟ عينك بنت عينك بيجي بيقول لنا please انه خلص طلعوا من حياتي. هيك فجأة بياكلنا لحمة وبيرمينا عظمة. لو تشوف شو مصمص عظام. ياي شو شاطر بتمص. ايه okay. شو okay. شو بك؟ ماشي. ليش عم بتحكى؟ مش عم حك، بس هيك شفت شغله ما كثير حبيتها على فيسبوك. والله على فيسبوك؟ على فيسبوك شو شفت؟ ماشي ماشي عادي. شو عادي؟ في شيء تيتي، في شيء بعيونك. نحن بنعرفك تيتي، لما بيكون في شيء ضدنا بتحكي. مين اللي باعتها اول شيء؟ حاطط مروان. شو حاطط؟ شو حاطط؟ حاطط صورة هو واحد. هو واحد بلوه؟ ما بعرفه، أول مرة بشوفه، بس مش هون القصة. شو وين القصة؟ شو قايل؟ كاتب تحتها شيء مش لذيذ. شو كاتب؟ يلا فورتي لها دمها. واو وميم من زمن الماضي. واو menopause و expired. واو ميم شو بيقصد واو ميم؟ وجدي ومجدي. مزبوط مزبوط. هو كاتب؟ هو حاطط؟ ايه menopause و expired. مين menopause؟ انت. انا menopause. وانت. انا expired. انا menopause. مش تحف حتى لحقنا. مات وعاش تيتي. يا مات وعاش. طب ما تعصبوا، شفتوا كيف ما كان بدي اقول لكم. رد عليه، رد عليه. اللي بده يلعب مع القط بده يلقي خرابيشه. okay يلا. لحظة لحظة قبل ما اكتب. اكتبي له. كتب قطشتها. قطشتها؟ الله يبعث له من يقطش له اياه. شو هو؟ لسانه طويل. اكتبي له. شو بحط؟ بلشت تعصب. شو بكتب؟ اكتبي له اللي بده يلعب مع البسل بده يتلقى خرابيش. صح. okay. قوية. هاشتاج وسخ، هاشتاج مقطوشة. خلص قطشنا له. خلص تيتي معلش. لحظة لحظة. شو لحظة؟ رد عليكم. شو رد؟ شفتكم فوق وشفتكم تحت، ها ها ها، هاشتاج لك ملا بضاعة. شفنا تحت، شفنا نحن من تحت، شفناه. تيتي رد عليه، اكتبي له عشنا كثير وشفنا كثير، هاشتاج كردانة، هاشتاج معانا. معانا عن جد اكتب معانا. هاشتاج سجق الصغير، الصغير حب الصغيرة، حب الصغيرة. okay طيب تيتي انتبه بس ما يرد علينا شيء ومننشر غسيلنا الوسخ. لا 100%. okay اصلا خليه يرد، يرد يسترجع. خليه يرد شو ايه؟ يسترجع. ايه واذا رد شو بدي اكتب؟ اذا رد اكتبي له هاشتاج فياجرا، عايش على الفياجرا تيتي. طب حاكتب له اياها على صحة السلامة. اكتبي له اياها. هيدي الحقيقة. okay. هو لو ما الفياجرا شو بيعمل؟ طب لحظة لنشوف. شوفي ما عجبتنا هيدي هالشهقة، ما عجبني. شوفي كتب لكم اقل شيء اخذ فياجرا يلي بده يظهر مع هيك اثنين سعادين. لحظة، هاشتاج مين بيطلع فيكم؟ عن جد؟ هاشتاج شي كسر، هاشتاج واحد يقحط وواحد يزحط. مين بده يقحط؟ مين بده يزحط؟ انت. نحن؟ ايه. طلع قولي له لهذا ابو سكاكا. ايه. اللي ما عنده شيء هيك له علاقة بالطول. ايه. قولي له ابو لمبة قلاووز. ابو لمبة قلاووز. برافو تيتي. حطي له اياها. حطي له هاشتاج شاليمونه. هاشتاج حلو قوية. وهاشتاج حبة حمص. عم زليتوه كثير هلا. انا بفرجيه. قلت خلص بقى ما ترد عليه، رح اطلبه، انا بعرف كيف بحكي بقى، انا بعرف على لهجته. ايه دق له من الاول، قاعدين عم بهدلوا حالكم على فيسبوك. دق له جدي. تيتي شو في؟ عمل لي block. no way. هات لأنا جرب. بلكنا. هات لأنا جرب. شو هي ها بلكك؟ بلكني block. شو؟ سكر بوجه. سكر بوجهك. سكر بوجه، عم سكر بوجه. تيتي خلص قطشكم اياها على الاخر. هاتوا اخذها جد. تيتي ما لازم ياخذها. شو بنعمل؟ شو بدكم تعملوا؟ قطشكم اياها على الاخر. اشتقت له. ما فينا نقعد بلا. طيب اشتقت. طبعا جد ما فينا نقعد بلا له فقد. هلا عم تبكوا اثنيناتكم؟ ايه. وعشو لكم ساعة بتعنزوا وبتعملوا اخبار؟ هو فكرنا عم يمزح او شيء. انه شو بدنا نعمل صالحينا؟ خلص شو بدكم فيه؟ كيف شو؟ لا please تيتي صالحينا بعض please، له فقد. خلص لا شكلكم انت وياه ما بتحبوا الا واحد يكون معكم هيك بهالطريقة. تيتي انا ما بمشي غير بالزبلة. نعم انا بحبه يعنفنا. لك رح تجنني انت وياه، عن جد ما عم بمزح. كل حق عليك اصلا. انت الحق عليك، انت بلشت تحكي معه هذا. انت نشفتها بوجهه، رح قطشنا اياها، انت الحق عليك. كل حق عليك. ايه اذا بدكم تضلكم تتخانقوا انا فيلة، خلص بقى. فيلا؟ والله فيلا؟ ايه لك شو حلوين ثيابك، انت عمرك لابسه velours؟ velours؟ خلص بقى انا بس دق لكم برجع بخبركم شو صار معي مع مروان. please توسطت لها معه please، كل حق عليك. انت بتحب تجاكر. انا بحب، انت بتحب تحارب، انت بتحب تناقر. خلص okay؟ طاقة الزهقان. Go to hell. هلا بدنا مروان.